الرحمن الرحيم. اخواني الطلبه والطالبات، في هذا الفيديو غادي نطرقوا للشابيتر الاولى من الموديل تاع البيوفيزيك لي سوليسيون بيو الكتريك. من قبل ما نطرقوا لهذا الشابيتر هذه خصنا ندرسوا مجموعه من المفاهيم اللي خصنا نكونوا عارفينها. عندنا اولا مثلا لو نومبر دو مول. لو نومبر دو مول كلشي كيعرفو، ولكن ما غاديش نستعونوا به. هو كميه الماده بعدا ان ايتيغال ام سور ام، يعني ام هي لا ماس الصغيره تاع واحد لي سبيس على ام كبيره، وكتساوي كذلك اس فوا في. مزيان، هذا غير سي طان غابيل لهاد القواعد هادو. عندنا ثانيا المولاريتي، يعني المولاريتي تقريبا هذا مصطلح جديد علينا. مولاريتي شنو هي؟ المولاريتي ما هي الا لا كونسونطراسيون مولير، يعني هي داك السي اللي كنا عارفين شحال هادي اللي كيتقاس بالمول باغ لتر. عندنا لوسمولاريتي. لوسمولاريتي شنو هي؟ لي زابليكاسيون تاعنا هي المولاريتي فوا لو نومبر دو بارتيكول. كيفاش؟ يعني المولاريتي قلنا حنا هي الكونسونطراسيون مولير. مثلا الا قلت لك انا عطيتك جزيئات لا موليكول نتاع ان اس سي ال، قلت لك حسب لي ليها مولاريتي، يعني غتحسب لهذاك الكونسونطراسيون مثلا غيساوي لك فور اكزامبل واحد 0.2 مول باغ لتر ياك. الا قلت لك حسب لي لوس مولاريتي ديال هادي من غادي ندوبها انا في الماء، شنو غتعطيني؟ ان ا بلس ان موان، غتعطيني جوج نتاع لي بارتيكول، جوج نتاع لي زيون. دونك لوس مولاريتي في هاد الحاله هي سي فوا جوج. لا ماس فوليميك راها معروفه. دابا غادي ندوزو الشابيتر نتاعنا هي لي سوليسيون بيو الكتريك. سوليسيون الكتروليتيك هما سون دي سوليسيون كونديكتريس دو كورون الكتريك كار il contient des ions mobiles. قالك اسيدي حنا هنا عندنا هاد لي سوليسيون هما سيتان سوليسيون موصله كهربائيا ولا موصله للتيار الكهربائي. قالك اسيدي علاش؟ حيت كيحتوي على مجموعه ديال الايونات الحره. فمثلا الا خدينا واحد السوليسيون كيتكون من ان ا سي ال مع الماء، شنو غادي يكون فيه؟ يكون فيه ان ا بلس ان موان. دونك هاد لي زيو راهم موبيل حرين، داكشي علاش غادي يكونوا موصلين. علاش؟ حيت ملي كندير انا واحد جوج ديال الاقطاب، واحد القطب سالب وموجب، يعني لي زيو الموجب راه غادي يمشيو جهه القطب السالب، و لي زيو السالب غيمشيو جهه القطب الموجب. داكشي علاش كنقولوا سون دي سوليسيون كونديكتريس دو كور الكتريك. وفي هاد لي زيكتروليت عندنا الكتروليت فورت و الكتروليت فيبل. ما معنى واحد الالكتروليت فورت؟ هاد اللي فوقاش كنقولوا عندنا واحد الالكتروليت فورت؟ ملي كيكونوا عندنا دي ماتير qui se dissocient complètement dans l'eau des solutions une bonne conductivité électrique. شنو قال لك هنا؟ قال لك فوقاش كنقولوا الكتروليت ملي كيكون عندنا دي ماتير كيذوبوا بشكل كلي في الماء وكيعطيونا واحد الموصليه مزيانه، اون بون موصليه الكتريك، بون كوندكتيفيتي الكتريك. مثلا غادي نقول لك ان اس سي اللي خديت دابا هو اكزومبل ديال الكتروليت فورت. علاش؟ حيت ملي كندوبو انا في الماء كيدوب كليا سي ال موان، يعني كيتفتت يماه كاع. داكشي علاش كيتسمى الكتروليت فورت. اما بالنسبه للالكتروليت فيبل، قالك سون دي ماتير كي دوسيسيون بارسيلمون دون لون، يعني غير بارسيلمون، يعني جزئيا ولا نسبيا ولا فهمتي. مثلا غادي ناخذ ليكزومبل سي اش سي او او اش. ملي غادي ندوبو هنا في الماء ما غاديش يدوب كامل. علاش؟ زائد اش او 3 او بلس. الا شفتي لاحظتي معايا تقريبا لا موليكيل بقات هي مشات لها غير شويه، مشات لها هاد الاش هادي. داكشي علاش كيتسمى واحد الالكتروليت فيبل. هنا كنكونوا قد انتهينا من لي زيليكتروليت. غادي ندوزو لواحد المفهوم جديد اللي هو لوسمولاريتي. تعرفنا عليه قبيله، ولكن هنا كتعريف كيقول لك لوسمولاريتي هو لو نومبر دو مول ديال لي بارتيكول سواء كانوا موليكيل ولا دي زيون. الوحده ديالو هي لوسمول باغ لتر. دابا غندوزو لواحد اكزرسيس دابليكاسيون. ليكزرسيس اش كيقول؟ قال لك اسيدي دون زان ريسبون كونتيان كونتونو ان لتر دو لو اون اجوت، يعني عندنا واحد الريسبون ان لتر، قال لك اون اجوت 5.85 غرام ديال ان اس سي ال، غادي نزيد فيه الان اس سي ال، وغادي نزيد فيه 3.28 ديال بي
PO4 Na3. غادي نزيد فيه 9 غرام تاع الجليكوز، وغادي نزيد فيه 0.6 نتاع اليوري. يعني هذا ملي غادي نزيد هاد العناصر في لا سوليسيون تاعي شنو غادي يولي؟ يعني اللي غيدوب غيدوب، واللي ما غيدوبش ما غيدوبش. مثلا ناخذ NaCl غيدوب ولا ما يدوبش؟ غيدوب. غادي يعطيني Na بلس Cl موان. ندوزو للعنصر الثاني PO4 Na3 غيدوب غيعطيني PO4 ياك Na3 شحال تعطيني Na بلس 3 المرات. اذا غنشوف انا في الموليكيل كاملها شحال غتكون هنا 3 موان. في الجليكوز غادي يبقى الجليكوز، علاش؟ حيت لي سكر ما كيدوبوش كما ذكرنا، لان اليوري الجليكوز المالطوز الى اخره الفريكتوز ما كيدوبوش لي سكر. السؤال شنو كيقول لي؟ كيقول كالكولي لا مولاريتي اي لوس مولاريتي دو لا سوليسيون. انا عندي لا سوليسيون تاع التمرين ها هي، ولكن غادي نشوفو كيفاش غادي نخدموها. انا شنو مطلوب مني في التمرين؟ مطلوبه مني لا مولاريتي نتاع السوليسيون، المولاريتي تاع السوليسيون. والمولاريتي نتاع السوليسيون شحال كتساوي؟ كتساوي المجموع نتاع هاد لي مولاريتي كاملين، المولاريتي نتاع هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي. والمولاريتي شنو قلنا شنو هي الكونسونطراسيون مولير. والكونسونطراسيون مولير شنو هو ان سيغ في. والان شنو كنعرف عليها؟ هي بوتيتيم على كغونتيم على في. دونك لا مولاريتي هي ام سيغ ام في. هنا ام صغيرة عندي 5.85 غرام، ولكن ام كبيرة نتاع NaCl ما عنديش. شنو غتكون؟ غادي تكون ام نتاع Na اللي هي 23 زائد ام نتاع Cl اللي هي 32. هي بالضبط 31.9 غنعتبروها 32. اذا سي ام نتاع NaCl شنو هي 5.85 على 23 بليس 32. ما ننساوش في واخا عندي واحد خصني نديرو. هادي شحال غتعطيني؟ غتعطيني 0.1. غنكون حسبت المولاريتي الاولى. المولاريتي الثانيه كذلك اس ام تاع PO4 Na3 بوتيتيم عندي 3.28. كوند ام خصني نحسبها بي شحال كتساوي؟ ام نتاع بي هي 39.1. انا غادي نعتبرها 39 وصافي. الاو عرفناها هي 16، يعني 4 في او تكون 16 في 4. وعندي ان 23 في 3. دونك شحال غتعطيني إلا جمعت هادي مع هادي مع هادي؟ غادي تعطيني 172 كيما العادة فواش فوا واحد غادي تعطيني 3.28 على 172 غادي تعطيني 0.019 اللي هي تقريبا 0.02. هي اللي عندي هنا في الطابلو. انا كنوريكي كي درتلها. الجليكوز كذلك اس نتاع الجليكوز هي بوتيتيم 9 غرام على كغوند ام ديالو هي الجليكوز هو اس 12 او 6، يعني 6 في 12 زائد 6 في 12 زائد 12 زائد 6 في 16. هي الكتلة نتاع الجليكوز معروفة هي 180 غرام باغ مول. إذن على 180 في واحد غادي تعطيني الكتلة اللي عندي هنا هي 0.05 مول باغ لتر. اليوري كذلك اليوري ها هو عطاوني لا فورميل ديالو 16 زائد 12 زائد 14 فاش عندي جوج نتاع الجزيئات نتاع لازوت زائد 4 اللي هو تا هو معروف 0.6 على 60 مضروبة في واحد اللي هي 0.01. هنا كنكون قد جمعت المولاريتيات مفرقين. غادي نجمع هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي غادي نحصل على المولاريتي نتاع السوليسيون اللي هي 0.18 مول باغ لتر.
ندوز لوسمولاريتي. لوسمولاريتي شنو قلنا قبيله؟ هي المولاريتي في لو نومبر دو بارتيكل. غادي نجي نشوف مثلا نحسب انا نحسب المولاريتي. المولاريتي مثلا نتاع ان اس سي ال. ان اس سي ال شحال عطاتني؟ ان اس سي ال عطاتني جوج نتاع لي بارتيكل. دونك لوسمولاريتي نتاع هادي ديال ان اس سي ال هي المولاريتي نتاعها فوا جوج، راه عطاتني جوج. دونك هي 0.1 فوا جوج اللي هي 0.جوج، غتكون أوسمول باغ لتر. ولكن هنا خرجت لهم 200 ميلي أوسمول، هي هاديك 200 ميلي أوسمول باغ لتر. إلا ضربتها في 10 أس ناقص 3 غادي تعطيني 0.2. ندوز لوسمولاريتي كذلك نتاع البي أو 4 إن أ 3. هي لوسمولاريتي نتاعها عاوتاني، ولكن في شحال عطاتني تاع لي بارتيكل؟ عطاتني 3 ديال ان ا و 1 بي او، يعني 4. غادي نضرب 0.02 فوا 4 اللي هي 0.08. إلا ضربتها في 10 أس 3 شحال تعطيني؟ تعطيني 80 ميلي أوسمول كيما تخرج لي في الطابلو. لوسمولاريتي نتاع الكليكوز عاوتاني شنو هي؟ هي المولاريتي نتاعو شحال؟ الجليكوز بقى جليكوز، إذن في 1، إذن 0.05. إلا ضربتو في 10 أس 3 شحال يعطيني؟ باش نحولو لميلي أوسمول. غتقولي علاش كنضرب في 10 أس 3؟ باش نحول لميلي أوسمول اللي هي 50 ميلي أوسمول باغ لتر. بالنسبة لوسمولاريتي اليوري كذلك، اليوري عاوتاني اليوري كيبقى عندي يوري حتى هو سكر. دونك هاد لوسمولاريتي في واحد بارتيكل، حيت يعني ما تفككش. دونك 0.1 غتعطيني 0.1. غادي نضربها في 10 أس 3 تعطيني 10 ميلي أوسمول. وهنا غادي نكون قد حصلت على لوسمولاريتي نتاع كل وحدة. إذا لوسمولاريتي نتاع السوليسيون هي هاد المجموع نتاعهم كاملين، هي هاد 200 زائد هاد 80 زائد هاد 50 زائد هاد 10 اللي غتعطيني 340 ميلي أوسمول باغ لتر. وهنا كنكون قد ساليت ليكزيرسيس نتاعي وكنتمنى تكونوا قد فهمتوه. دابا غادي ندوزو لواحد البارتي أخرى اللي هي عندنا واحد المفهوم جديد، هو المولاليتي ولا الكونسونطراسيون مولال. المولاليتي هي سي لو نومبر دو مول دو سوليتي ديسو دان 1 كيلوغرام دو سولفون. يعني ملي كنهضروا بالكونسونطراسيون مولير ولا الكونسونطراسيون ماسيك، ولا كنقولوا مثلا شحال عندي من مول في 1 لتر ولا شحال عندي من غرام في 1 لتر. هنا لا، في المولاليتي شحال عندي من مول في 1 كيلوغرام نتاع السولفون، واللي العلاقه نتاعها هي ان على لا ماس نتاع السولفو. غالبا كيكون السولفو هو الماء. هنا عندنا هاد البارتي هادي غادي نخدموها بواحد ليكزيرسيس ابليكاسيون وغادي نحاولوا نفهمو اكثر. قالك اون ديسيو دون لو 187.6 غرام ديال CR2 CO4 et on ajoute la solution à la volume V1 la masse volumique une telle solution كذا. قالك نعم سيدي شنو؟ قالك غادي نزيد في الماء واحد لاماس اللي هي 187.6 ديال ديال CO4 ياك. غادي نزيدها على 1 لتر، غادي نزيدها نخلطها مع الماء ياك. غادي نزيد نخلطها مع الماء. وقالك السوليسيون غادي يكون هو 1 لتر، يعني غنخلط الماء مع هذا المركب هذا. ملي غنخلطو في واحد الاناء غادي يعطيني 1 لتر. قالك اسيدي لا ماس فوليميك دو تيل سوليسيون، يعني لا ماس فوليميك ماشي د الماء ولا ديال هذا، ديال السوليسيون كامل. يعني من بعد ما خلطت الماء مع هذا شنو هو؟ يعني هذه ديال تاع السوليسيون هي 1.172 كيلوغرام باغ لتر. مزيانه دابا هي 1.172 كيلوغرام باغ لتر. قالك ديتيرميني لا مولاريتي انيسيال دو سوليسيون ديال لا سوليسيون. كي غادي ندير نخدم انا لا مولاريتي؟ قلنا هي لا كونسونطراسيون اللي هي ان سور في. دونك عاوتاني هي ام على في. في عندي هو 1 لتر. بوتيت ام هي 187.6. كونط ام خصني نحسبها عاود. كونط ام غادي نحسبها
أنا كنعرف أن السي ار هو 52، الإس هو 32 و الأو هو 16. دونك ساهلة، غادي ندير جوج فوا 52 بليس تلاتة. هنا عندي تلاتة برانية، غادي ندير تلاتة على برا مضروبة في 32 زائد 4 في 16. هذا التوتال هذا غادي يعطيني 392. عندي هنا في السوليسيو، ولكن نتأكد. جوج 52 زائد 3 عامل 32 زائد 16 و 4 بالضربة، يعني 392 غرام باغ مول. دونك غادي نجي لهنا العلاقة نتاعي نعوض، غادي تعطيني 187.6 على 392 مضروبة فاش في واحد. شنو غادي تعطيني؟ تعطيني 0.78 مول باغ لتر، اللي هي تقريبا 0.0 تقريبا، وراها هنا 5 تقريبا، هي نعتبروها 0.479. دونك انا خرجت المولاريتي نتاعي. قالك دابا ديتيرميني لا مولاريتي انيسيال دو لا سوليسيون، يعني لا مولاريتي. المولاريتي شنو قلنا؟ هي ان تاع داك السوليتي اللي غادي نحسبو على السولفو. السولفو قلنا في هاد الحالة شنو هو السولفو هنايا؟ السولفو هو اش دوزو، هو الماء. والسوليتي نتاعي شنو هو؟ السوليتي هو هذا المركب نتاعي، الكروم جوج اس او كاب 3. شنو غادي ندير انا؟ دونك العلاقة هي ان سور ام. هاد الان انا عندي هي ام سور ام. في هاد الحالة حيت في كيساوي واحد، دونك هاد ان هادي هي يعني 0.0 مول، هي كمية المادة. عندي الإما عنديش نتاع السولفو. هنا قلنا شنو عندنا؟ ولكن ما عنديش ام نتاع السولفو، ولكن عندي انا واحد الحاجة كنعرفها. عطاوني لا ماس فوليميك نتاعاش نتاع السوليسيون هي 1.172 كيلوغرام باغ لتر، يعني 1072 غرام كاينة في 1000 مليلتر. دونك هادي ديالاش هادي نتاع السوليسيو كامل، يعني فيها الكتلة نتاع المركب نتاعي بليس الكتلة نتاع اش دوزو. يعني الفكرة بانت. وانا علاش تنقلب على لا ماس نتاع السولفو اللي هو اش دوزو، هو الماء. دونك غادي انا ندير شنو غادي ندير نعم سيدي، عندي هنا لا ماس نتاع الكروم جوج اس او كاب 3 بليس لا ماس نتاع اش دوزو كتساوي 172. اذا لا ماس اللي تنقلب عليها انا ديال اش دوزو شنو هي 1172 ناقص لا ماس الصغيرة اللي ديجا عطاوها لي هي 187.6 غرام. انا غادي نحسب المسائل نتاعي، غادي تخرج لي 984.4 غرام. نجي ديريكت ما لقيت لا ماس نتاعي نتاع اش دوزو، غادي نطبق ديريكت، نطبق العلاقة نتاعي اللي هي ان على لا ماس نتاع السولفو. ان شنو خرجت لي قبيله؟ هي صفر، ديجا خرجناها وقيله، هي كاينه في لاباج الاخرى، هي 0.790. هذه هي لا نومبر دو مول. لا ماس هي 984.4. غندير هاد لابليكاسيون نيميريك نتاعي نشوف واش تخرج. هنا عندي الريزولتا صحيحة. يعني شحال من واحد في حالة واخا انا عندي هنايا الطريقة الصحيحة، شحال من واحد غادي يقسم ديريكت على الكتلة بالغرام، غتخرج له 4.86 في 10 أس ناقص 4، وهذا غلط. يعني كيما عندي هنايا خص ضروري تحول الكيلوغرام. علاش؟ حيت عندي انا الوحدة بالكيلوغرام. اذا 0.79 هذه غنحولها للكيلوغرام اللي هي 0.984. دونك انا ملي غادي نصلح لافوت نتاعي غادي تخرج لي العلاقة صحيحة اللي هي 0.7
مول باغ كيلوغرام. وهنا كنتمنى نكونوا قد فهمنا وصلنا لكم الماكسيموم تاع الافكار في هذه المولاليتي. غادي ندوزو دابا لواحد البارتي واحده اخرى، هي لا كونسونطراسيون ايكيفالون. لا كونسونطراسيون ايكيفالون قال لك بوغ ان سوليسيون ايونيك لا كونسونطراسيون ايكيفالونت اللي هو اللي كنرمزو ليه بسيكي ديال واحد لي سبيس ديال سبيس ايونيك ايغال او برودوي دو لا كونسونطراسيون مولور ايونيك سي بار لا فالور دو بسولي دو لا فالون ديزيتي دو ليوكم. شنو قال لك هنا؟ قال لك نعم سيدي لا كونسونطراسيون ايكيفالون ديال واحد لي سبيس اي شنو هو الكونسونطراسيون العادي، كونسونطراسيون مولير نتاعو مضروب في القيمه المطلقه، يعني في لابسول ديال لا فالونس زي في القيمه المطلقه نتاع الشحنه اللي هاز. فور اكزومبل بحالاش مثلا الا عطيتك انا سي ا دو بلس، يعني قلت لك حسب لي الكونسونطراسيون ايكيفالون ديال هاد لي سبيس هذا، غادي دير لي لا كونسونطراسيون ديالو فوا زد اي. زد اي هاد الحاله هي القيمه المطلقه ديال بلس جوج. مزيان، ما ننساش ديما الوحده نتاعو هي الايكيفالون بار لتر. قالك دون باغ اون سوليسيون كونتونون بليزيور اسبيس ايونيك ديفيرون كونسونطراسيون ايكيفالون ايكال سون دي كونسونطراسيون. قالك الا كان عندك واحد لا سوليسيون كيتكون من بزاف نتاع لي زيسبيس ايونيك. فور اكزامبل مثلا انا حطيت هنا واحد الان ا سي ال، كنحقروا على هاد ان ا سي ال علاش حيت ساهل، غادي يعطيني ان ا بلس سي ان موان. قال لك اسيدي مثلا حيت هنا كتعتبر بزاف علاش، يعني عندك ايونات موجبه ايونات سالبه. قال لك لا كونسونطراسيون ايكيفالونت ديال السوليسيون. علاش السوليسيون؟ حيت دابا راه ولا عندي سوليسيون، يعني خلطت هاد الموليكيل في الماء ولا في شي حاجه، يعني ولاو عندي بزاف نتاع لي زيو في السوليسيون. دونك باش نحسب هنا نحسب الكونسونطراسيون ايكيفالون تاع السوليسيون كاملها. اش كتقول القاعده؟ هي لونسومبل تاع لي كونسونطراسيون موان بليس زيد اي موان. يعني هنا شنو كيقصدوا؟ يعني كيقول الكونسونطراسيون تاع الشحن نتاع الايونات السالبه فوق القيمه المطلقه تاع الشحن السالبه زائد لونسومبل عاوتاني تاع التراكيز تاع الشحن نتاع لي زيون اللي عندها شحن موجبه بلس الشحن القيمه المطلقه نتاع الشحنه ديالها. مثلا هنا شنو عندي؟ غادي يكون عندي التركيز نتاع ان ا بلس مضروب في القيمه المطلقه زائد واحد زائد الكونسونطراسيون ديال سي ان موان مضروب في الشحنه نتاعو اللي هي ناقص واحد. هنا كنكون قد حصلت على لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاعي. قالك دابخي لو برانسيپ ديال الالكترو نوتراليزي قلنا، قال لي لو برانسيپ الالكترو نوتراليزي شنو كيعني؟ يعني عندي تقريبا ايغال، يعني من نجمع الشحن السالبه والشحن الموجبه خصني نلقى لا نوتراليزاسيون، يعني الحياديه، يعني خص يكون عندي لا سوليسيون محايد. فور اكزامبل ها انت الا جمعنا الناقص مع الزائد غتعطيني زيرو، ما عنديش شحنه. ناخذ مثلا نوتر اكزومبل سي او 4 فور اكزامبل ان ا 3 مثلا. هذا قبيله خدمنا به، الا ذوبته في الماء واش يعطيني؟ سي او 4 3 موان ويعطيني 3 ديال ان ا بلس. ايوا جمع عندك هنا 3 بلس و 3 موان، يعني غادي يعطيك زيرو. ياك متفق معايا؟ داكشي علاش قال لك هنا يعني لونسومبل نتاع يعني نتاع الكونسونطراسيون ايكيفالونت الشحن لي زيون نيجاتيف ايتيغال لونسومبل نتاع لي كونسونطراسيون نتاع لي زيون نيجاتيف. عاوتاني قال لك هنا اون ديدوي من هنا لهنا شنو غادي نديرو؟ يعني كونسونطراسيون ايكيفالونت نتاع السوليسيون ديال واحد السوليسيون مثلا هو جوج في السالب ولا كيساوي جوج في الموجب. يعني كيف مثلا في شي تمرين في بعض التمارين غتلقى كيعطيك مثلا غير لي زيسبيس بوزيتيف. فور اكزامبل يعطيك ان ا بلس، يعطيك سي ا دو بلس، يعطيك ام جي دو بلس، مثلا يعطيك المولاريتي نتاع هذا واحد سي فاصيله كذا، الكونسونطراسيون تاع مول باغ كذا سي فاصيله مول باغ كذا، يعطيك مثلا هذا سي فاصيله 3 مول باغ لتر، ويقول لك عطيني كونسونطراسيون تاع واحد السوليسيون كيتكون من هادشي. الكونسونطراسيون ايكيفالونت راه ما كيساويش هادشي، كيساوي هادشي فوا جوج، حيت هادشي عنده المقابل نتاعو نيجاتيف. نتمنى تكونوا فهمتوها. دابا ندوزو ليكزارسيس ابليكاسيون. ليكزارسيس واش يقول لك كونسيدير اون سوليسيون ديال ان ا دو سي او 4 اوبتوني ابري واحد دي سوليسيون دو ماس ام 13.2 غرام ديكرو ديال هذا في 500 كذا. قال لك نعم سيدي غناخذ واحد لا غنبريباري واحد لا سوليسيون تاعي ديال اش
نتاع ان ا دو سي او 4 اللي لا ماس نتاعها هي 14.2 غرام. غادي نجيبها هنا ونخلطها مع الماء، غادي يولي عندي هنا مع 500 مليلتر نتاع الماء، يعني غادي يولي عندي انايا الفوليوم تاع السوليسيون هو 500 مليلتر. قال لك كالكولي لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع السوليسيون. شنو قلنا قبيله؟ باش انايا غادي نحسب لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع السوليسيون غادي نحسب لونسومبل نتاع مثلا السوالب بلس لونسومبل نتاع المواجب. نشوف انا ملي غادي يدوب لي هاد السوليسيون تاعي واش يعطيني. غادي يعطيني ان ا بلس، والان ا بلس علاش؟ حيت قال لك ان ا دو، غادي يعطيني سي او 4 شحال عطيني دو موان. تري بيان مزيان. دونك هنا واش راني نحسب؟ غادي ندير المعادله نتاعي هي الاولى ان ا سي او 4 واش تعطيني؟ غتعطيني جوج ان ا بلس سي او 4 دو موان. متفق. هنا كانت عندي واحد لا مولاريتي سي. هنا واش مثلا كان عندي ان مول هذا شحال يعطيني؟ هنا يعطيني دو مول يعني دو سي. هنا ان مول، هنا واش يعطيني؟ يعطيني ان مول. دونك خصني نحسب اول حاجه لا كونسونطراسيون تاع الموليكول الاصليه، لا موليكول عذرا. دونك الكونسونطراسيون ولا المولاريتي شنو كتساوي؟ كيما العاده ام سور ام في. مزيان ياك؟ ام عندي هي 14.2 وكونت ام راه ساهله. واش نحسبها؟ غادي ندير 23 كيما راه دابا خصكم تكونوا حفظتوا هاد المعطيات بصح نخدموا في هاد لي زيسبيس. زائد 32 زائد 16 في 4 واش تعطيني؟ 142 غرام باغ مول. هادي نتاعش هادي ام كونت ام هي 142 غرام باغ مول، حيت غادي نحتاجها فوا 500 في 10 أس ناقص 3. ديما خصني نحولها للتر. دونك 14.2 على 142 فوا 0.5 واش تعطيني؟ 0.2. عندي لا كوريكسيون، ديما عندي لا كوريكسيون غير مول باغ لتر. دونك هنايا شنو يعني كونسونطراسيون مولاريتي نتاع ان ا بلس واش تساوي؟ هاهي تساوي جوج فوا المولاريتي نتاع هادي. دونك غتساوي جوج فوا 0.2 اللي هي 0.4 مول باغ لتر. كيما عندي هنا الكونسونطراسيون تاع ان ا بلس هو جوج من الكونسونطراسيون البدئيه هي 0.4. علاش؟ حيت عندي جوج هنا كيما قلت لك. عندي ان مول هنا عندي دو ان ا بلس. بالعكس عاوتاني لا كونسونطراسيون ديال سي او 4 دو موان عندي موليكيل وحده. دونك غادي يساوي الكونسونطراسيون تاع ان ا دو سي او 4 اللي هي 0.2. هنا واش حسبت؟ هنا حسبت غير المولاريطاتيات. دونك نمشي نطبق لابليكاسيون نيميريك كونسونطراسيون ايكيفالونت. انا عندي لابليكاسيون نيميريك نتاع ديال ان ا هي 0.4. هذه المولاريتي مضروبه في القيمه المطلقه شحال ديال ان هي زائد 1 زائد الكونسونطراسيون تاع هذه كيما كتقول العلاقه هي 0.2 مضروبه في القيمه المطلقه شحال عندها ناقص 2. يعني واش تساوي 0.4 في 1 0.4 زائد 0.2 في القيمه المطلقه 2 هي 0.4 هي 0.8 اش ايكيفالونت. حيت هذه هي الوحده ديالو باغ لتر كيما عندي هنايا. وهكا كنكونوا قد سالينا الفيديو الاول من الشابتر 1 حيت الشابتر 1 شويه طويله. داكشي علاش قسمتها لجوج نتاع الفيديوهات. البارتي الثانيه غادي نشوفوها في الفيديو الجاي. وكنتمنى انكم تكونوا قد استفدتوا بما فيه الكفايه من هذه البارتي هذه. وشكرا الى اللقاء الى فيديو جديد.